سلام تعاني هابلنا زي خبركم تخاطلتنا نسعد زبلنا يوم حابريتات حجنا لكم مسئنا لنا فلما قن كان درساتهم أبي حمر كاس بغس مستقراي زواق العدلات يسفح مهلاو زقل زينا وزيوم ما خلايكم يتحوحات حدش وسانة 5 سنة تفليتهم بعفار استفتر حدش كستات سعيبو سراويت يرترا كاباد مكان سحاب كامستعزز تقاليتهم أبرايا اللامطام هاتم من طال كامستجمرز قال زينا وسيم زيومن قالوا تنالونا حج دما ناب زرزرم أبي حمد كاس بقس مستقراي زواق العدلات يسفح مهلاو زقل زينا وسيم مراح شرعت بلصقنا زخونه أبي لومي أبل التقراي حادقنيا سقوم تخمز وسده بسفحو هيك على حلوم كم زفلات كم تبتدراغام خقال حصنحه امونغو فدرال منغستن ودب حوحاتن زل افالالاي اندا سفح ممصون نا وطر يمرح خان زلون كحبر صنحيوم نايز وانا مخنيات دما ودب حوحات ببورد مرص ايتيوبيا كم بحدش اول بوليتيكاو بارت خوينو نخمس قبز قرب الحتو من صاغو سعيبيوم بورد مرص ايتيوبيا ودب حوحات كم حدش تمزغيو غبايو كم حدش كيرو ابالاتون مرحتون كفلت قادو غزي توهيو من بارو زكاريوم يخون بر تودبنا ز حساب بورد مرص ايتيوبيا نصيبو سرع غبايه تودب كم زغبر يذكر بوغن بورد مرص ايتيوبيا دما ودب حوحات كم حدش نممزغاب زخلو رقحيتات ماليو داغم كمزغاب زصوع خوينم زخصاب زغبر دما بغزياونت ن3 ورح تاغيد خصنح 5 تغبرن اوشتي 3 ورح سحتتو انت زي ساخيلو جن مولو بمولو كدمساس كم زغبر مغلاصو يذكر لو مدما زهابو قدب غزي كساب علت 5 ورح غنبت كم زنبر استغلص خوينم تغزي مخالص عيبو بورد مرص ايتيوبيا ودب حوحات كم زدمسسو اندا تغلص يركب يخون بر ودب حوحات قدم خلت سومن ابيلو زهابو متنقتا بورد مرصان زهبن خونه زحدغن افلط يولم بمبال زنبر افلطو حاده غزي بوعل بروتيرات مليش ليو مبالو يفلات سلازي دما ازوطري امونغو حوحاتن فيدرالن تطناخيرو 5 ثلاث حبر خوينم لو مدما ناي فيدرال منغست استلبد عنوت ابلعل تغارو زلعل سقمتي جميرو لام كاز تبغس دما اب يحبنا اب تግራይ ወረራን ምግባር ዘخلو حدش منقصات زجمر خوينم لو مخعانا يوصا هاغرات زيغات تግራይ كيغبني مخل كالكامز جمره تحابيروم بيرو باهلن توريزمن تግራይ كامزا قال حدما اب تግራይ زنبرو ناي وصا زيغاتات كوصو حدشتين اب تግራይ زاتو دما كخلكل جميرو مهلاو غالي سلام تمالي كاب 3 غنبوت 2017 عامه مرت جميرو ناي دغ توريستن ناي بروجكت محازوتن اب تግራይ كيمصوم اب اير منغد يخلكلو خمزلو قديموم زاتو خع تግራይ غديفوم كوصو يغبرو خمزلو حابريتا بصيحنالو زبله بيرو باهلن توريزمن تግራይ تمخل كالن من تاين كساب معزن اصاريخا مفتحن ممصا زملكتهم اكالات كان بريزيدنت تادس ورد حاويسوم ناي فيدرال اكالات كسرحلو بيرو باهلن توريزمن تግራይ حتو ريبلام كم تغارو زتبلاشو مثلنا بحبرت نهنص تግራይ تمراصيتن تدلايتن عدن مغبار سميرنا نسراح وشتاو حدنتنا سلامنا استيمنا بمحاس سغات بصحتي اب مفتاح يسرحو خمزلو زحاتته بيرو باهلن توريزمن تግራይ كفدرال منغستي مبرهن مركاب علاو حتو اقريب لهم بركز زبل وغنا دما فدرال منغستي ابلعل تግራይ وتادراو سغمتن موسار سلازي تلميو زيغاتات وصاين اب تግራይ كياتو زخلكل زلو خبله وعيتات يقرب لهم بتوساخون لومي اب تግራይ سغات كوينات كام زلو استحبر خوينم مشعبيا يرخب كام زلو بترغاغامي زحمح وحد ما لومي اب عين فيدرال مئتاو اندا تحبر يركب بتوساخون كاب تلمد وصا اب تግራይ اب وسنا وسن مس ኤርትራን بركز زبلان اي فيدرال ناي سللا درونات يرعام هلاون تحابير لهم بمسرز زي دما كاب ጫፍ ዛላምበሳ كساب ጫፍ አዲያቦ አብዞ ለድንበር ትግራይን ኤርትራን ናይ ፌደራል መንግስት ሙኻነን ዝተነገረለን ድሮናት ይንቀሳቀሳ ከንዘለዋ ዳተ ገለጸ ይርከብ
ማእኸላይ ኮሚቴ ህወሓት ሓድሽ ውሳነ ከም ዝወሰነ ተፈሊጦም ብዶክተር ደብረጽዮን ዝምራሕ ጉጅለ ህወሓት ብጌታቸው ረዳ ዝምራሕ ግዚያዊ ምሕዳር ትግራይ አባሪሩ ስልጣን ከም ዝተቋፀረ ዝፍለጥ እዩ ህወሓት ዘካየዶ ወፍሪ ብሰራዊት ትግራይ ከም ዝተመርሐን ጉጅለ ጌታቸው ረዳ እውን ኣብ አዲስ አበባ ካብ ምህዳም ካሊእ መማረፂ ከም ዘይነበሮን እቶም ካብ ስልጣኖም ዝተለዓሉ ሰበስልጣናት ዝሃብዎ ቃለ ምሕተት ይገልጽ ብዶክተር ደብረጽዮን ዝምራሕ ጉጅለ ህወሓት ዋና ስልጣን ምስተዋ አጸረውን በውጅለ ጌታቸው ረዳ ዝተሸሙ መራሕቲ ወርዳሃት መራሕቲ ዞባታትን ከንቲባታትን እናውረደ በናይ ባዕሉና ተቆም ከም ዝርከብ ካብ ትግራይ ዝተረኸበ ሓበሬታ ይረዳም ይኹን እምበር ደቡባዊ ዞባ ሕጂውን በጌታቸው ረዳ ዝተሸሙን ደገፍቱ ዝኾነ ኣመራርሓይ መርሕዋ ስለዘለዉ ህወሓት እውን ኣብ ጉዳይ ደቡባዊ ዞባ ዕፁ ኣኼባ ከም ዘካየደ ዝረኸብናዮ ምስጢራዊ ሓበሬታ ይረዳም ብመሰረት እቲ ዝተረኸበ ሓበሬታ ድማ ኣመራርሓ ህወሓት ኣብ ዘካየደ አኸባም ትግራይ በخلተ መንግስት ክትምራሕ ይብላን ስለዚ ድማ መራሕቲ ደቡባዊ ዞባ እውን በሓደሽቲ መራሕቲ ይተኩ ዝብል ሓሳብ በአብዛሓ ድምጽ ከም ዘሸነፈ ተፈሊጦም ኣብቲ ዝተኻየደ አኸባ ተቃውሞኦም ዘስምዑ ተሳተፍቲም ኣብ ልዕሊ ደቡብ ትግራይ ናይ ሓይሊ ስጉምቲ ሙሳድ ንትግራይ ከቢድ ዋጋ ከኽፍላ ይኽእል እዩ እቲ ኣብቲ ዞባ ዘሎ ዕጡቕ ምልሻ ጥራሕ እንተይኮነስ ኣብ ሓራ መሬት ዘሎ ሓይሊ እውን ኣብቲ ዞባ ኣትዩ ቃልሲ ክጅምር እዩ ኣብይ ኣሕመድ ይኹን ጽንፈኛ ሓይልታት ኣምሓራውን ደቡብ ትግራይ ንምውራር ምኽንያት ክኾኖም እዩ ክብሉ ከም ዝተኸራኸሩ ተገሊጾም ይኹን እምበር መራሕቲ ህወሓት ግን ትግራይ ብኽልተ መንግስቲ ክትመሓደር የብላን ዝብል መርገጽ ብምሓዞም እቲ ውሳነ ከም ዝተመሓላለፈ ተፈሊጦም ጀነራል ወዲ ወረዳ ኣብ ደቡባዊ ዞባ ትግራይ ዑደት ብምግባር ምስ ኣመራርሓ እቲ ዞባ ዘታት ከም ዘካየደ ይፍለጥ እዩ ጀነራል ወዲ ወረዳ ናይ ህወሓት ደጋፊ እዩ ዝብል ሕሜት እኳ እንተሃለዎም ኣብ ጉዳይ ደቡብ ትግራይ ግን ውሳነ ህወሓት ክቕበል ኣይቅበልን ዝብል ሕቶ ኣብ ውሕዳት መዓልታት መልሲ ከም ዝረከብ እንዳተገለጸ ይርከብ ሎሚ ድማ በዓል ጀነራል ዮሃንስ መዲድ ዘለዎ አኺባ ጸጥታ ዞባ ደቡብ ትግራይን ካቢኔት ዞባን ወዲ ወረዳ ዝጸውዐ ኮይኖም እቶም ካቢኔ ዞባ ደቡብ ትግራይ ግን ነቲ አኺባ ረጊጾም ከም ዝወጹ ተሓቢሩሎም ነዚ ስዒው ድማ እቲ አኺባ ዘይተኻየደ ኮይኑ ዋና ምኽንያቱ ድማ በዓል ጀነራል ዮሃንስ መዲድ ካብቶም በሓይሊ መፈንቅለ መንግስቲ ዝገበሩ ኣካላት እዮም ምስኦም ኣይንእከብን ዝብል መልሲ ከም ዝሃቡ እንዳተገለጸ ይርከብ ብተመሳሳሊ ዜና ድማ ብጆን መዲድ ዝምራሕን ምስ ህወሓት ዝተናበበን ሓይሊ ኣርሚ 44 ኮር ሓደም ክፍለ ሰራዊት ማዕበል ሕዚ ሃንደበት ናብ ወጅራት ባሕሪ ጸባ ኣትዩሎ ዝብል ዜና ምንጭታት ካብቲ ከባቢ ኣቃሊሖም ኣለዉ እቶም ብፓትሮል ኮብራን አምቡላንስን ተጻዓኑን ብሬን ክላሽንን ተዓጠቁን አባላት ሰራዊት ንምምሕዳር ወረዳ ወጅራት ኸይቦም ኣለው ዝበሉ ኮይኖም ኣብ ራያውን ብጨርጨር ጀሚሮም ንኣላማጣ ምምሕዳር ንምቕያር እዮም ዝሓስቡ ዘለዉ ክብሉ ይገልጾም እዚ ድማ እቲ ቅድሚ ሕዚ ዝተወሃበ መግለጺ ኣቦ ወንበር ህወሓት ዶክተር ደብረጽዮን ተግባራዊ ዝገብር ዘሎ ምንቅስቓስ ተባሂሎም ይግለጽ ኣሎም ከም ዝፍለጥ ኣብ ዞባ ደቡባዊ ትግራይ ናይ መሪሕነት ለውጢ ከም ዝገብሩ ኣቦ ወንበር ህወሓት ዶክተር ደብረጽዮን ምግላጽ ዝከር ኮይኖም ሎሚ እዚ ተግባራዊ ንምግባር ምንቅስቓስ ከም ዘሎ ሓበሬታታት ይወጹ ኣለው በአፋር ዝተፈጠረ ሓድሽ ክስተት ሲዒቡ ሰራዊት ኤርትራ ካብ ባድመ ከንሰሓብ ከም ዝተኣዘዘ ተገሊጾም ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ሰራዊት ኤርትራ ካብቶም ኣብ መሬት ትግራይ ዝርከቡ ሓይልታት እቲ ሓደ ምዃኑ ይዝከር እዩ ብፍላይ ድሕሪ ኩናት ትግራይ ብርክት ዝበሉ ወረዳታትን ጣብያታትን ትግራይ ብሓይሊ ወሲዱ ሎሚ ኣብ ትሕቲኡ ከም ዘለው ክግለጽ ጸኒሖም ብቐንዱ ድማ ኣብ ወረዳ ታሕታይ ኣዳቦ ካልኦት ብዛላምበሳን ኢሮብን ዝርከቡ ቦታታትን ሻዕብያ ተዋፂርዎም ምህላው ክሕበር ጸኒሖም ካብዚኦም ዝኾነ ከዓ ኣብ ባድመን ከባቢኡን ዝርከብ መሬት ትግራይ ተቆጻጺርዎ ምህላው ዝፍለጥ እዮም ዋላ እኳ ካብ ቀረባ ግዜ ጀሚሩ ምስ ህወሓት ርክብ ከም ዘለዎ ክግለጽ እንተጸንሐም ሎሚ እውን ኣብ መሬት ትግራይ ከም ዝርከብ ግን ክሕበር ጸኒሖም ብፍላይ ኣብ ከባቢ ባድመ ኣዝዩ ብዙሕ ቁጥሪ ዘለዎ ሰራዊትን ኣጽዋርን ሻዕብያ ከም ዘሎ ሎሚ እንዳተገለጸ ይርከብ ዋና ዓላማ ናይዚ ድማ ብመከላኸሊ ሰራዊት ኢትዮጵያ ኣብ ዝኾነ ይኹን ሰዓት መጥቃዕቲ ክኽፈተለ እዩ ስለዝሓስብ ምዃኑ
مخانو تقليصلهم سلازي دما سراويت شعبيا أباد من كوابي انت رأيو زي فلت أصوار سراويتنا أميتو خامزالله دا تحبر صانيحلهم لومي حدا ماي فيوز اون نيوز تبع مروح حبريتا زقال حزينا خمزه ملاخطو جن سراويت إرترا كأباد من كوابي كان سحب مجمارو حبريتا بسحينو لخبل أقال حلهم وأن علامات من سحب سراويت كعا أبي حمد بعد ما قديفونا عاسو أنفت أشحت سراويتن أصوار مقوعة زعيبهم سلازد ما إيساس أفوركي ودو بقليل خيسن بمسقام بزح سراويت كأباد من خنسحب كمز تلما أتمر حبريتا أقال حلهم زخعا بوانانت مس منقست روسيا تماخيرو زمص حدش وتهدراو سلت مخانو مروح حبريتا ماي فيوز اون نيوز زرقي حلام ناي راشا سبب سلطانات أبز حيجي ساعات أبي أحمد يخون أمريكا بقليلو عاسب نخي حزو سراويت إرترا بعاسب نخط أناخر بزعزز ومسرد بعد ما قديفهم ناو عاسب يقعازو مهلاهم زرخبنا يحاضري تردم مسعو حال بزعلو سن ركب سيعبو دما بعد ما حادقا خمزي مصامن بمحساب تقراي دجن أبي كمزي تخون بمقمقامن زتوسن وسانا خمز خونا أتمر بحاضري تقالم بمسرد زينو ما نايحو حد سباتون من سبب سلطانات روسيا بإيساياس أبيلهم كم زراخبو أتميديا وسيخو قالي حلم أبتخاب زلوني حيل أسل ألفان دانس أري خير كم زلدما أتميديا وسيخو حابيريوم بوغن سراويت إثيوبيا خا أزي بزح زوخونا كبير برز حازة أصوار سراويتنا عفار كأتو جامير لهم بعفار زكبر من قصاص دوم مبال دما سراويت إرترا بعد ما قديفونا عاسب كتمم جميرو مهلاو زراخبنا يحابر يتردم بتماثال زينا دما جنرال الشعبيان عبدنبر إثيوبيان إرتران بمقعز أخيوا مستحتوت أمرار حق خابي كم زكايدو تقاليزهم مروحة بريتا أفريكا ميليتاري خم زكال حتم نا إيساياس ألو زبهالو جنرالات كابتسويت بزحات وصاي عم مواسن عفارن إرتران كم زترأيو حابير لام نا إرترا سراويت أبكا مواسن عفارت أنكارا زبالو دفعات بمهنات زتفلالي وتهدرهم قصاصات كايد كم زسانحا زقالسات ميديام زوتا دراو من قصاص نمغوم نايدما ألو زبالو أزستنا إرترا سراويت عفارات يوم ألوم بز مسارات ون كاوانا أزاز سرا شعبيا زخونا فيليبوس ولد يوحنس حاويسون كالوت ألو زبالو تهدرا أمرار شعبيام أبورين كبابين مبصح غيرو مالوم وانا علامات عفار زتقبر مبصح خانا أز السرايت تحاقرن كم اون عبدنبر زركو أم حدرتنا ايتخابن ناي أمرار حسلت أنا أنفتن مهاب زعلم مخانو يقلز علم بتوساخون حدش استهانت دفعات السرايت نمقوبناي زعلم من بارو تحابيريوم زخعا اتعب تخاب زلو دبابات كوينات نابز خفأ درجة 5 سقاقرو داتا قلز اركب كم زفلت دحر مفرام سمعنت ذات سلام أمونغو تقرأين فيدرال منغستن ركب إيساسن أبي حمدن أبقى تاوزخونا وقع كم زمرح كقلت صنحيهم لو مدما قزيو زأخل بزمسل ملكعو زنبر وتادراو مكسخاس نابز عابي درجات سقاقيرونا حدش كونات مدلاوات يقبر لهم زي خبركم تخاتلتنا نزي ساعات زبلنا يوم حابريتاتات نزي يوم يمسلو نيرم نمكتتالكم كابل بنا مسجن